يا الله، صباح الخير شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم فيديو جديد. صباح الخير ان شاء الله عليكم متابعينا. هاي الحمر ما طايره، راح نطيرها ان شاء الله. حمر عسكر. كش يا اخوي كش. اعذرونا شباب، سطحنا شوية مو نظيف، ما قاعد يلهن والله، شوية عندنا شغل بالبيت، هم عندنا مريض نركض بيه بالمستشفى. هاملين الطيور حيل هاملين. هذا الجلد مالتي المخلف بس مشمر، ما يقدر يطير خطيه، وانا هم مالح عليهن. طبقنا ذني اليوم. طبقناهم ذني اليوم طبقة جديدة ان شاء الله. شباب هذا الفحل اشعل باسود مو اشعل باحمر يعني، بس ما عندي طواير فذبيت له هاي الحمراء، يعني مو دايم مسوي وهاي، لا هذا الفحل جلد مالتي نيشاني، وهاي الطيرة هم جلدتي، بس الفحل مخلف وهاج خاف لا يوقع يعني. ذبيت له هاي الطيرة خليه يزوجها والله كريم. ها شكو، تعال بابا تعال. ايش طبوا لبيتكم؟ امشي. سميرة طبوا جو لبيتكم، امشي سميرة. وش ترند هذا جديد مال سميرة؟ والله شو تقولون، اجيب له الاجه لو شو اجيب له هذا؟ اجيب له طيره الاجه، انا قاصه مسوي يعني، جاني هديه من ولد وقاصه مستعز بيه، حتى ما طيرته يعني. اجيب له الاجه لو كورنكه لو شو تقولون كيفكم؟ هاي زين عمي اليوم طارت، ما تقبل الطير يوميا، ما مقتوله الطيور، ما مقتوله، جواها تعرفون بيض وزاق. الاحمر لازم ينكتل، شو تقول اخوي؟ اذا ما ينكتل ما يجر عدل. ماكو اليوم جمعة والصلاة على محمد، ماكو اليوم شو طير، كلشي ماكو. شباب هم عندكم من الطيور الزاوجة ومطاردة ويعني العفو تتكافز بس ما تبيض، هم عندكم هيك شي يعني؟ ما تقبل تبيض، لازم محله وزاوجة. لو لازم مثلا علاج الطين فشي. ان شاء الله على الصيفية، على الرابع، على الخامس، هذني يطيرن حوالي 20 ل 21، ان شاء الله نسويهن 80، ان شاء الله نسويهن 80. 20 ما بيهن ونسه. اللهم صل على محمد وآل محمد. مصطفى هذا واحد طلع لك صفراوي مصطفى. والله هذا واحد صفراوي وواحد دمي. تعال شوف. هو تكلته هاي هو الاب حني والطيرة دمية. ذاك صفراوي وذاك الكبير. ان شاء الله خير. لاني لعيونكم شباب. الجو صافي ماكو شي اليوم. شوله. يلا شباب نسد الفيديو ان شاء الله، واذا اكو شي جديد او صيد او نزلنا فد شي هم نصور لكم اياه ان شاء الله. شوي نبغى نصور لكم التور ونطيرها لكم همين. يلا شباب في امان الله. شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ عينه غاتي. هذا صيد اليوم زاجل. احنا الزاجل نصيده نطيره، يعني خطيه الزاجل عند راعيه غالي، مو حاله حال التار او الاحمر. جنات الزاجل هواي يصرفون وهواي يذبون على الزاجل ويتعبون عليه. عين راعيه حبيبي بخير تدلل، هذا الطير مالك ولو انت كلشي ما حاط بيه، لا رقم ولا شي، اكل وشرب وارتاح، وهسه راح افك لك اياه ان شاء الله يوصل لك. روح. الزاجل هو يوقف شويه يحدد مساره وينطلق مثل ما سوى هسه هذا. راح. شباب اطلب منكم طلب، اي زاجلتكم شو فتحوا الراعيه، لان جنات الزاجل يتعبون هواي عليه خطيه، وايد يتعبون على الزاجل، يلا يسوونه طيرهم، يعني يصرفون عليه فلوس ويتعبون عليه، يتعبون يلا يسوونه. ف بالنسبه لي انا اي زاجل لكم شيء اوكله واشربه مي وهذا واطيره، وانتم كذلك شباب، وان شاء الله خير. هاي تورنا احنا طايرات. ويان غريب، ويان تار غريب. معلقات شباب خلي نزلن، اذا حاط اصور لكم وياه شلون نصيده ان شاء الله. في امان الله.